Bonjour chers étudiants, vidéo جديد على concept جديد à savoir l'évasion fiscale. فملي كنقولوا l'évasion fiscale اشنو اللي كنقصدوا بها؟ Eh bien, comme définition, l'évasion fiscale consiste pour un contribuable à éviter ou à réduire le montant de ses impôts هذه من جهة en transférant ses actifs dans un pays où la fiscalité est plus avantageuse. يعني فاش كنا في الفيديو اللي فات دوينا على لا فرود فيسكال قلنا شنو هي. قلنا كو لو كونتريبيابل كيغش في الحساب ديال الضريبه. هنا دابا حنايا فاش كندويو على ليفازيون فيسكال ما كندويوش على الغش، وانما يعني هما يعني عندهم نفس الهدف هو ديفيتي او بيان دو ريدوير لو مونطون ديال لي زامبو. لا فرود فيسكال قلنا كتستعمل الطرق يعني كتغش فيهم. ليفازيون فيسكال بحال قلنا كتستغل لي فاي ياك ولا يعني نقاط الضعف ديال السيستم فيسكال. وبيان سور فاش كندويو على ليفازيون فيسكال كندويو بزاف على لي بارادي فيسكو. وشنو ان بارادي فيسكال؟ بارادي فيسكال زعما باش ان بي نكاليفيو بان بارادي فيسكال خاص يكونوا فيه 3 ديال الحوايج. لا بروميير سي كو لو تو دامبوزيسيون تيكون هابط بزاف، يعني في ديك البلاد تيكونوا كيخلصوا واحد الضريبه اللي ضعيفه بزاف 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 بزاف. ثاني حاجه سي كو يعني ما كتكونش واحد لا ترونسبارونس، يعني ما كيبغيوش يقولوا شكون مول هاد الشركه شكون مول هادي اكسيتيرا. وثالث حاجه ما كتكونش واحد الكوبيراسيون، يعني ما كيتعاونوش مع الدول الاخرين. فالا تجمعوا هاد ثلاثه الحوايج في شي بلاد، هاد البلاد هذا كيتسمى ان بارادي فيسكال. ومثال بزاف ديال لي بارادي فيسكو اللي كاينين في العالم ياك مثلا بحال لي زيل دو بيرمود، لي زيل كايمون، لو لوكسمبورغ اكسيتيرا. فريمون كاينين بزاف. فالمهم تشوفوا هاد ليلوستراسيون باش نفهموا مزيان لو برينسيپ. عندنا هاد الشركه هادي اللي كتبيع دي تيليفزيون، كتبيعهم مثلا دي كونسوماتور اللي هما ماروكان. باعت الاولاني بيان سور غادي يعطيها الفلوس، باعت الثاني كادو مثال، يعني الشركه خدامه في المغرب كتبيع ليهم زعما في لي تيليفزيون هي كتكوليكتي في لي بينيفيس ديالها. فبطبيعه الحال كتبقى خدامه العام كامل، وفي الاخر ديال العام غادي تجي الدوله اشنو غادي تقول لها؟ غادي تجي الدوله غادي تقول لها اعطيني زعما لامبو، اعطيني لياس. وزعما تيوريكمون كنقولوا زعما لو طو دامبوزيسيون موين مثلا ديال لياس هو 30%، يعني هو بحال قلنا الثلث. فلونتربريز يعني في هذه الحاله هذه في الاخر ديال العام خصها تعطي واحد لابارتي ديال البينيفيس ديالها لليطا. هذا هو لو كا نورمال. ولكن نفترضوا كو هاد لونتربريز هادي ما بغاتش تخلص الضريبه لليطا وبغات دير ليفازيون فيسكال. ففي هاد الحاله اشنو كدير؟ يعني شوفوا مثلا هاد لو مونتاج لي بسيط بزاف ديال ليفازيون فيسكال. فكتكري واحد الشركه في ان بارادي فيسكال باغ اكزومبل سيبوزون كو هادي لي زيل كايمون. كتكري هنايا واحد الشركه ياك، ومن هاد الشركه كتبيع لراسها، كتبيع لها مثلا تلفازه، وكتبيع لها تلفازه دي تيليفزيون بان بري اللي تيكون سوبيريور. مثلا الا كانت التلفازه كدير ب100 هي كتبيعها ب500. وبيان سور حتى حد ما غادي يقدر يدخل فيها، يعني هي كتشري اللي بغاش. فمثلا كتشري واحد التلفزيون و يعني بواحد الثمن طالع اللي كيخليها انه هاد لي بينيفيس اللي كانت محققه هنايا كتحولهم هنايا جوريديكمون. راه كل وحده فهادو بوحدها، يعني هادي راها اونتيتي بوحدها وهادي راها اونتيتي بوحدها، ولكن في الواقع راه هما ديال نفس الشخص. يعني تو سامبلومون هاد الشخص هذا زعما اللي يعني اشنو غادي يستافد سيكو حول هنايا لي بينيفيس. هنا ما غاديش يخلص لامبو بزاف، علاش؟ حيت لي بينيفيس ديالو ترونسفيراهم هنا، وهنا ما غاديش يخلص عاوتاني لي زامبو. علاش؟ لحقاش هو كاين في ان بارادي فيسكال. فكيف ما كتشوفوا يعني عوض ما انه لو باترون ديال ديك الشركه غادي يخلص هاد لا سوم دارجون ليطا، غادي يخلص غير اون تري بيتيت سوم دارجون لهاد لو بارادي فيسكال وغادي يكون بخير. هاد ليفازيون فيسكال يعني يعني كتخص بالخصوص الشركات اللي تيكونوا كبار، الشركات اللي كبار بحال سامسونج، جوجل، ابل اكسيتيرا، هما اللي بزاف كيخدموا بليفازيون فيسكال وكتطلب دي مونتاج
فيسكول اللي تيكونوا فريمون صعاب بزاف. نعطيكم اون illustration اللي غادي تبين لكم واحد لو مونتاج فيسكال كان اوتيليزي بار جوجل، و هاد لو مونتاج فيسكال سميتو لو دوبل ايرلاندي اي لو ساندويتش هولندي. غادي تشوفوا من هاد ليلوستراسيون غادي تشوفوا كيفاش جوجل اشاب ا لامبو، يعني كيفاش ما كتخلصش الضريبه ديالها بزاف. باش تفهموا مزيان هاد لو مونتاج هذا يوتيليزي بار جوجل، فاول شركه ديال جوجل ياك كانت في الامريك، و هاد الشركه هادي كانت تدخل الفلوس ديال لي دروا ديالها زعما في لو تيريتوار امريكان وديال باقي العالم. هاد لا ليسونس هادي كتمثل يعني دوك لي دروا اللي كتدخل جوجل من باقي العالم، يعني من كاع لي بيي الاخرين من غير لو تيريتوار ديالها. اشنو غادي دير جوجل؟ غادي تكري واحد الشركه في لي زيل دو بيرمود، وهاد بيرمود بيان سور قلنا سي ان بارادي فيسكال. دونك غادي تبيع ليه هاد لا ليسونس او بري دو مارشي، وهاد جوجل بيرمود غادي يبيع براسو ياك هاد لا ليسونس هادي غادي يبيعها لجوجل اللي كاينه في ليرلاند. علاش باع لجوجل اللي كاينه في ليرلاند؟ لحقاش زعما علاش ماشي فرنسا، علاش ماشي المانيا، علاش ماشي ايطاليا اكسيتيرا؟ حيت تو سامبلومون ليرلاند عندها لو بلو فابل طو دامبوزيسيون، عندها واحد لو طو دامبوزيسيون اللي هابط بزاف اللي مقدر ب 12.5%. فجوجل ايرلاند دابا بما انها هي اللي عندها هاد لا ليسونس، دونك هي اللي غادي تدخل الفلوس، هي غادي تخدم زعما مع لو كونتينون اوروبيان وباقي الدول، وبيان سور اون كونتر بارتي ديال لي دروا دوتور ديالها اكسيتيرا ولي برودوي ديالها غادي تاخذ زعما هاد البينيفيس من عندهم، يعني غادي يولي عندها واحد لي بينيفيس هنايا. دابا اشنو غادي دير جوجل؟ غادي تكري واحد الشركه اخرى كاينه في هولندا، وهاد الشركه هادي ماشي زعما شركه فعليه، هذه غير بحال قلتي سيتون سوسيتي ايكرون، يعني شركه كاينه حبر على ورق ما كايناش في الواقع. داكشي علاش جوجل كريات هاد جوجل زعما اللي كاين في لي بييبا، علاش؟ باش ترونسفيري ليه الفلوس ديالها. ملي غادي تكون ترونسفيرات ليه الفلوس ديالها ما غاديش تخلص الضريبه. علاش؟ لحقاش في لونيون اوروبيان الا كانت مثلا ايرلندا غادي تحول فلوسها مثلا لشي شركه اخرى يعني اور لو كونتينون اوروبيان غادي تخلص الضريبه، ولكن الا كانت غادي تصيفطوا لشي بلاد اللي كاينه في لونيون اوروبيان فتيكون اكزونيري، يعني ما كتخلصش عليه الضريبه. مني غادي زعما هاد البينيفيس هذا دابا تحول ولا في جوجل ديال لي بييبا، فلي بييبا عندهم واحد لا كونفونسيون مع لي زيل بيرمود دو تيل انه كيقدروا يحولوا الفلوس ديالهم من لي بييبا لي زيل بيرمود زعما افيك زعما تيكونوا اكزونيري، يعني ما كتخلصش عليهم الضريبه. وهكا كتشوفوا هاد لو مونتاج كامل غير باش جوجل تحول زعما الفلوس ديالها لي زيل بيرمود وما تخلص عليهم حتى شي ضريبه. فهذا مونتاج من بزاف ديال لي مونتاج اللي بانوا. وليفازيون فيسكال يعني كيف ما قلت لك يعني اغلبيه ديال الشركات اللي كيديروها هما شركات كبار وكيستعملوا دي مونتاج فيسكو اللي تيكونوا صعابين بزاف واللي بزاف منهم باقي ما تكتشفوش. دابا غادي تقولوا لي يعني مثلا بحال دابا كيفاش عرفوا الناس وجوجل كدير هاد القضيه هادي ساشون كو ما كايناش لا ترونسبارونس؟ هنايا غادي نجبد لكم كو بارفوا تيكونوا دي فويت دانفورماسيون بحال هكا ديال باناما بيبرز ولا بارادايس بيبرز اللي غادي تكونوا سمعتوا بهم، واللي هما يعني كيف ما قلت لكم دي دوكيومون اللي تيكونوا سيكري كيخرجوا من دي كابيني دافوكا، بحال مثلا ابل بي اللي كاين في لوكسمبورغ اللي هو واحد الكابيني كيدير ليفازيون فيسكال، ومثلا ملي كانوا ضاعوا لهم دي دوكيومون خرجوا اون بلان بوبليك فالناس عرفوا مثلا دي زانفورماسيون بحال هادو. جيسبر انه تكونوا فهمتوا مزيان هاد لو كونسيبت ديال ليفازيون فيسكال وتكونوا فرقتوه ما بين لا فرود فيسكال. قلنا ليفازيون فيسكال سي كتستعمل دي فاي ديال زعما لو سيستيم فيسكال وكيستعملوها اكثريه يعني الشركات الكبار اللي تيكونوا عندهم يعني عندهم امكانيات وكيقدروا انهم يفكروا في طرق كيفاش يشابيو لامبو. و لا فرود فيسكال اللي اغلب الشركات اللي كيستعملوها هما شركات صغار
ولي زعما لي زيطا كيحاولوا انهم يحاربوا هاد لا فرود فيسكال وليفازيون فيسكال، لحقاش كينقصوا لهم من لي غيسيت فيسكال، دي غيسيت فيسكال اللي كانت الدوله غادي تستعملهم باش تبني سبيطارات، باش تبني مدارس، باش تخدم الناس اكسيتيرا. اي بون كوراج شيغ ايكونوميست.